وخرونا شوية. روحي الاخر قلنا طمع في ربي ثم شي ما يرقص العلوش شوي. لقينا العلوش كبروا كبرين. العلوش نتاع 450 اللي عنده جمعتين التالي ولا ب 550. في الاخر كان صدق ربي باش نشاري. ماك الشاري. باش نشاري ما عنديش فلوس نسرق انا. باش نعمل؟ نوكل ولادي الحرام. نقول واحد سرق لي علوش وبيعوا لي. صارت قبل في عهد القديم وهذا شيء تو ماذا بينا يحيى زين العابدين بن علي. اي يحيى زين العابدين بن علي. اي عليه هما ناس مشات الحج عشاش بيت ربي وقفوهم في المطار مش يرجعوهم. صارت لهم عملية تحية عداهم في France 24 France 24 عديت زين العابدين ويقفوا مع الامير بتاع السعودية عداوة وتكلم وهو دخلهم. حتى مخلوع من هنا قعد غاديك مش مخلوع. عملنا تصوير. عملنا تصوير. ايوه. هاي جاي اليوم باش تشري. جاي باش نشري علوش. اي نشوف فيك مروح وفلوسك في جيبك. مروح فلوسي هما 500000 ما جابوليش علوش. هاهم 500000 ما جابوليش علوش. c'est quoi معناتها 500000 ما جابوليش علوش. اللي تصوموا يقول لك 650 580 هاهم 500000. قطوس يقول لك فهمت ولا 480 هو فهمت 6 كيلو لحم ما فيش. لا هذا علوش تونسي. السيد اسال السيد بقداش؟ قداش؟ بينه هكا اللي عايط 260 بشهر رب. عايش ودي برا بشهر روح جايبينها. عايط 260 260 260 260 يا بايع مقسم يا بايع 260 300 260 هاي بشارع النبي 300 يا ولد 200 يا ولد 260 هيا هيا اسكت 300 يا ولد بايع يا بايع. 300 300 300 افرس 300. ها 300 تهز ولا تخلي؟ والله بلاش اقسم بالله والله بلاش. ها شوف علوش اسبانيا اسمه ويقول لي اخر. الغلم التوانسة هاي قاعدة تبيخها بالدروس. وشنو؟ قاعدة تبيخها غلم التوانسة. توا هما جايب 12000 يزاحم بها ويعرف اللي ثم علف غالية ويعرف اللي الدنيا غالية. تصور انا هذه ما تزيد تعقد مشاكل مش تزيد تحل مشاكل. ولا بجمعه ما في علوش من الاخر يعني انا حكيت لك من الاخر يعني ما في علوش. جيت اخر نهار دبرت راسي مع الاحباب والاصحاب يا اخي لقيت فلوسي ناقصه برشا زاد ولا فما شكون قاعد يدبر في راسه كيما الاخراني كزياد الهاني محليه فهمتني كيما دبروا ريوسهم في الحجة وقاعدين يدبروا ريوسهم تو في علوش اسباني. علوش غالي ما فما ناس ما تقدرش باش تشري علوش 500 600 700 يجي ياخذ صنع علوش كامل. فما اللي ديالهم صغيرة برطمانات ما عندهم يذبح ياخذ حم. الليلة ليلة العيد، عيد كبير ان شاء الله مبروك علينا الكل. علوش وصل هاو في الدار، اش نعملوا؟ من عند الاول ما عادش نوكلوا العلوش، لكن نوفروا له الماء بكمية كبيرة، نخليه يوصل الماء وفيه نفه ملح لانه يحبك المطعم المالح شوية. اذا يقعد حتى الغدوه نهار العيد، والبلاصه اللي تنظفوا فيها لازمها تكون نظيفة شوية ماء وجافال، السكينة اللي باش نذبحوا بها تكون حادة وما فيها باس. ونزيد ناكد انه نستعملوا باقي الكانون وكالبخور. هنا الناس يقولوا للبركة، صحيح للبركة، اما خاصة باش العلوش يتلهى بك الدخان ويتلهى بك الجاوي، راهو الجاوي حتى الانسان ينجم يدوخه شوية.